السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم إن شاء الله يا جماعة حلقة جديدة من قدرات كمي. نكمل الحلقة اللي فاتت. بقول هنا أول سؤال، غرفة أبعادها 6 متر و9 متر، وضع فيها سجاد دائري الشكل، نصف قطر السجادة 1.5. تمام كده. جيب بس الأقلام. يعني يا جماعة عندي غرفة أهي عبارة عن 6، هنا 6 وهنا 9 متر. قال لي يراد وضع سجاد دائري فيها بحيث نص قطر كام؟ 1.5. يعني السجادة كلها قطرها يساوي 3 متر. طب يا جماعة الستة دي أقسمها كام؟ 3 طبعا 3. يبقى هنا 2. طب والتسعة قسمنا على 3 فيها 3. أكيد هنا 3 حاجات بس يا جماعة. 2 في 3 ب6. يبقى اختار هنا الحل كام؟ الحل يساوي 6. السؤال التاني، اسطوانة يا جماعة مملوءة بعصير، قارن بين كمية العصير و750. كمية العصير يا شباب معناها هنا سعة الاسطوانة. طب السعة بتساوي ايه؟ السعة نفسها هي الحجم، هي الحجم بالظبط. طب حجم الاسطوانة أو سعة الاسطوانة بيساوي مساحة القاعدة في الارتفاع. القاعدة عبارة عن دايرة قطرها 10، يعني نص قطرها ب5 بس. طب مساحة الدايرة بتساوي ايه يا جماعة؟ بتساوي ط نق تربيع. ط نق تربيع. نجيب بس طيب ادي ط نق تربيع. نق يا جماعة في 5 في تربيع ب25. يبقى 25 مضروبة في كام؟ في 3.14. ضرب ده كله كمان في الارتفاع اللي هو كام يا جماعة؟ 10. يعني هتساوي 250 ضرب 3.14. الطرف الثاني 750. هنا يا جماعة 3 بس، 3 لوحدها كده. ضرب 250 ب 750. طب والكسر كمان هيبقى أكتر من 750. إذا كمية العصير هنا إيه؟ هي الأكبر. كمية العصير أكبر من 750. بيقول لي هنا أوجد كثافة اليمن. الكثافة يا جماعة طبعا هنا هتقسم عدد السكان على المساحة. يعني تقسم عندك ال 22 ومعاها كمان ده 1 2 3 4 6 صفار كمان، على 55 ومعاها 4 أصفار. يا جماعة الأصفار تروح مع بعضها كلها مع 4 كمان، أصبح عندك ده عدد. أختصر اقسم على مثلا على 11 وعلى 11، هيديني 2 ومعاها صفرين على 5. 200 على 5 يا شباب فيها ال 40. يبقى الحل عندك يساوي 40. بيقول لي قارن بين 125% من 35 و35% من 125. هي نفسها. طب ليه يا جماعة هي نفسها؟ إن ال 125% عبارة عن 125 في 35 على 100. طب والتانية يا شباب؟ التانية برضو 35 في 125 وعلى 100. يبقى نفس الكلام بالظبط. أختار في الحالة دي جيم. جيم يا شباب. يعني السؤال إيه؟ متساويتان. إذا كان مساحة الكرة الأرضية 510 مليون كيلومتر مربع، يغطي نسبة الماء 70%. أوجد مساحة اليابسة. طب يا جماعة طبعا المية 70%، يبقى اليابسة كام في المية؟ 30%. هتقولي 30% يعني على 100 ضرب 510 مليون. اختصر بقى صفرين فوق مع صفرين تحت. 51 بيديني 153. ده الحل يا جماعة. قرأ خالد يوم الاثنين 15 صفحة من الكتاب، عدد صفحاته 105، وكل يوم يضاعف العدد. يعني أول يوم كان 15 يا جماعة، بس أول يوم اللي هو كان يوم الاثنين ده اثنين كان 15. يوم الثلاثاء كان عندك 30. طيب يوم الأربعاء يا جماعة ضاعف ده بقى 60. الخميس طبعا نفس الكلام برضه، هتجمع لحد كام؟ 120 وهكذا. بس نجمع كده نشوف دي مع بعض 45 وكمان 60 105. بقى آخرك إيه؟ يوم الأربعاء. الأربعاء صح يا شباب. هيخلص يوم الأربعاء. قارن بين مساحة الجزء المظلل وربع مساحة المربع يا جماعة. طب هنا أعمل إيه؟ افترض إن عندك كده إن دي بواحد ودي بواحد، يعني الطول ده كله بيساوي 2. طب مساحة الجزء المظلل أجيبه إزاي يا جماعة؟ ده مثلث أهو، مثلث واضح. مساحته بتساوي نص القاعدة في ارتفاع. نص في واحد في واحد، يعني بتساوي نص. طب متروح مساحة المربع، طول الضلع كله في 2 في 2. 2 في 2 بتساوي 4. تساوي 4. ربع الأربعة بتساوي 1. يبقى يا جماعة طبعا إيه عندك؟ الواحد أكبر من النص، يبقى التاني أكبر. أختار باء. أختار هنا باء. السؤال التاسع، تحرك عقرب الساعات من الساعة الثانية إلى الساعة الثامنة.
كم الزاوية التي تقطعها عقرب الساعات يا شباب؟ طبعا عدد يا جماعة، عدد الدايرة، شكل الدايرة. هنا مثلا تقول له هنا 12 3 9 6 بينهم 1 2 4 5 7 8 9 10. كانت يا جماعة هنا عند الساعة 2 راحت لحد الساعة 8. المسافة دي كلها زاوية، كلها قد إيه يا جماعة؟ الزاوية دي طبعا هي بالنظر 180، ولكن عايزين نجيبها بالتفصيل يا شباب، بالتفصيل. طيب قبل أي شيء، الدايرة كلها يا جماعة، الدايرة كام درجة؟ 360 درجة. بتكافئ كام دقيقة يا جماعة الساعة؟ الساعة 60 دقيقة. الساعة 60 يا جماعة دقيقة. لو قسمنا مثلا على 60 وعلى 60 يبقى الواحد دقيقة بتكافئ 6 درجات. واضح كده يا شباب؟ طب مثلا عندك من 12 دي لحد الواحدة كام شرطة؟ 5. 5 في 6 ب 30، يبقى يا جماعة الزاوية هنا ب 30. طب أنا عندي كام واحدة يا جماعة؟ عندي كده معايا 1 2 3 4 5 6 6 بس تقريبا. 6 من هنا طبعا الساعة قلنا عندنا، أنا غلطان هنا معلش، أنا غلطان، دي في دي عندي 2 هناك 2. دي 2 كلهم دي زيادة، يبقى كلهم 6 يا جماعة. 6 ضرب 30 بيدينا 100 وإيه و80 درجة. 180 درجة. السؤال يا جماعة اللي بعده، أوجد قيمة س. طبعا دي زاوية متقابلة بالرأس. هقول له هنا 3 س بتساوي كام؟ بتساوي 30. اقسم على 3 وعلى 3 يبقى س بس بتساوي 10. حل س هتساوي 10. إذا كان قطر الدايرة 2 جذر 2، أوجد محيط. طبعا القطر يا جماعة كده يعني ممكن تعمله هنا بس انا هنا هعمله بالشكل ده كده، بالشكل ده. طب ليه؟ عشان خاطر احسبها صح. ده 2 جذر 2. اذا ده يا جماعه كام زي ما قلنا قبل كده؟ ده 2 وده 2. لو عندك مثلث 45 دي 45 45 وده قايمه يا جماعه اهي. لو دي 2 دي 2 يبقى ده 2 جذر 2. 5 5 يبقى ده 5 جذر 2 وهكذا. عايز محيط مربع يا جماعه، المحيط بيساوي الضلع في 4. 2 ضرب 4 بيساوي 8. الحل عندك يساوي 8 يا شباب. اسئله جميله جدا بس مهمه. كم عدد المستطيلات يا جماعه اللي عندك دي؟ نعمل ايه؟ نعد كلهم واحده واحده كده مع بعض. هذا 1 2 مثلا، عد معايا 1 2 3 4 زي ده يا جماعه. تمام كده؟ يبقى عندك اول حاجه 4. 4 زي كده. طب الطول يا جماعه، الطول ده كله 1 2 3 كله زائد 3. تمام كده؟ طيب الشكل ده مش ده مستطيل؟ كده 4 1 اهون. يبقى كمان ده يا جماعه مستطيل تاني، صح؟ كده 2. واللي بره كان كله برضه ايه؟ مستطيل يا جماعه. اجمع كله يدينا كام؟ يدينا 10 مستطيلات. اشترى تاجر سلعة ب 90 ريال ويبيعها بربح 50%. يعني ايه 50% ربح يا جماعة؟ يعني بنص، مثلا 90 نصها 45 فوق الايه؟ ربح فوق 90. يعني هيبيعها بسعر 135. لو جت تجمع ده مع ده. طيب أي مشتري يدفع نقدا له خصم 30% من سعر البيع. يعني اشتريها بسعر كام؟ اشتريها بسعر 70%، خصم 30%، يبقى سعر اشتري بسعر ايه يا جماعة؟ 30 70% من سعرها. تمام كده؟ بيقول لي ما نسبة ربح التاجر إذا باع السلعة نقدا. نحسب الأول يا جماعة 70%، يعني 70 على 100 من ال 135. وشوف يطلع معانا بكام؟ صفر طار مع صفر. اضرب 7 في 135، 7 في 5 ب 35، و7 في 3 ب 21، و3 يبقى 24. 7 في 1 ب 7، و2 9. أما أقسم على 10 أحط فاصلة ولا رقم واحد يا جماعة؟ 94 ونص. طب كان سعر الأصل في الأصل كان كام؟ كان 90. اطرح 90 من 94 ونص، بدنا يا جماعة كام؟ 4 ريال ونص، اللي هو 4 ونص دي اللي هي الفرق. 4 ونص عشان تجيبها بالظبط. ده الفرق على السعر كله اللي هو 90 عشان تجيب النسبة صح. تمام كده؟ 4 ونص يا جماعة على 90، اضرب مثلا هنا فوق وتحت في كام؟ في 10 يبقى 45 على 900. لو قسمنا يا جماعة على ال 45 مرة واحدة فيها واحد. أولا مثلا نقسم على 9، معلش نقسم على 9 فيها 5، وعلى 9 هنا كمان فيها 100، يبقى 5% بالظبط. واضح كده؟ 5% يا جماعة تماما. إذا كان جذر 20,000 بتساوي 2 جذر 180 على ألف يا جماعة، أوجد قيمة ألف. السؤال ده جه قبل كده بشكل مختلف، نفس الأرقام بالظبط، لكن كان محتار بيقول لي يوجد ألف تربيع. تمام كده؟ والأفكار واحدة يا شباب. حلها كمعادلة عادي جدا. نضرب ضرب تبادلي. طبعا ده رقم واحد ضرب تبادلي يا جماعة، ضرب تبادلي
يبقى عندك هنا ايه؟ ده جذر 20 ألف تربيع هتساوي 2 جذر 180. أما أقسم الطرفين يا جماعة على جذر 20 يبقى ألف تربيع تساوي 2 اقسم ده على ده يا جماعة، صفر راح مع صفر، طب على 2 فيها ايه؟ فيها 9. جذر 9 ب3 ضرب 2 ب6، يبقى ألف بس بتساوي جذر 6. أختار جذر 6. اسطوانة مساحة قاعدتها 15، ارتفاعها يا جماعة 15 برضه. كم نحتاج من الماء لملء ثلث الاسطوانة؟ طبعا يا جماعة الملء ده هو السعة، هو الحجم. طب الحجم بيساوي ايه؟ بيساوي مساحة القاعدة ضرب الارتفاع. مساحة القاعدة يا جماعة اهي ضرب الارتفاع. 15 في كام؟ في 15. ده يجيب لك الساعة كاملة. طب قال لي تلت، هنا اقسم على 3 يا جماعة، بس عايز تلت فقط. اقسم ده على دي فيها 5. 5 في 15 بيديني 75. اوجد قيمة س يا جماعة. طبعا الشكل ده اسمه شكل رباعي دائري. يعني ايه رباعي دائري؟ شكل رباعي 4 أضلاع مرسوم داخل دايرة. له خواص يا جماعة. أهم خاصية تميزه إيه؟ إن أي زاويتين متقابلتين متكاملتين، يعني دي زائد دي ب 180. دي 80 يا جماعة، إذا دي ب 100. المثلث ده 100 وهنا 50، 150 اللي باقي كام؟ 30. يبقى دي يا جماعة 30. 10 مضروبة في نفسها 20 مرة، أكتبها إزاي؟ أقول له 10 أس 20. بسيطة كده. سؤال جميل جدا. إذا كان صاد أكبر من أو يساوي 46 وأقل من أو يساوي 1296، وس أكبر من أو تساوي 224 وأقل من أو تساوي 36 يا جماعة، ما أكبر قيمة لصاد على س؟ إمتى يا جماعة أجيب أكبر قيمة؟ لما يكون البسط أكبر شيء والمقام أصغر شيء. تمام كده؟ أكبر قيمة ممكنة يا جماعة للبسط اللي هي نفسها 1296. أقل قيمة للمقام اللي هي 24. خلي بالك لان في علامه ايه؟ يساوي، تاخد معايا 24. لو كان قال لي بس اكبر بس من غير يساوي اخد اللي بعدين 25. اختصر كده يا جماعه مع بعض. اختصر ممكن اقسم مثلا وليكن على 4 فيها 6، 12 على 4 فيها 3 وباقي 12 بس 3 صح. 9 على 4 فيها 2 وباقي 1 بقى 16 على 4 فيها الأربعة. اقسم ده كله يا جماعه على 6. يلا 32 على 6 فيها الخمسة وباقي معانا 2، يبقى 24 على 6 فيها الأربعة. الحل 4 وإيه؟ و50. إذا كان س وصاد عين أعداد نسبية أي الآتي خاطئ. خواص الأعداد النسبية يا جماعة، أول عملت على خاص الأعداد النسبية. صاد زائد عين ضرب س بيساوي صاد زائد عين زائد س. لو شلنا يا جماعة الأقواس من هنا بقى كلها جمع بس. طب هنا لا، هضرب س في عين وس في صاد، إذا العبارة دي خطأ. ده مستحيل يساوي ده. ده مستحيل يساوي ده يا جماعة. اختار لي الخطأ. في الاختبار جبت الحل الصح، اختاره وما جربش الباقي بسرعة عشان خاطر الوقت. جبت الحل الصح بالتجربة حتى، خلاص اجري بسرعة على السؤال ايه اللي بعده عشان تلحق وقتك. طبعا ده سؤال هدية في الامتحان. نزل تحت يا جماعة اليسار. الطبيعي بعدها تبقى ايه؟ تبقى اللي فوق زي كده يا جماعة. الحل هو ايه؟ ج. أسئلة في الامتحان هدايا للطلاب. 9 7 5 3 1 9 بعدها نفس الشيء. طبعا هنا في غلطة في الترتيب، يعني المفروض من هنا 7 بس هو عملها بالغلط، يعني عملها بالغلط. المفروض تكتب هنا 7 ثم هنا 5. ماشي خلاص كده. وهكذا يا جماعة. المهم الفكرة اللي عندي ايه؟ اللي بكرر عندي مين يا جماعة؟ اهو دول اللي بكررهم. كم رقم؟ 1 2 3 4 5. قال لي من حد رقم 27. بنعمل ايه؟ بقسم ال 27 على 5. يهمني الحل؟ لا، يهمني الباقي. الفرع فيها 5 وباقي كان معانا كام؟ باقي 2 يا جماعة. معانا باقي 2، يبقى خد تاني حد، تاني واحد اللي هو 7. من هنا السؤال ده في الباقي فقط. شخصين قام بالقفز على خط الأعداد من الصفر. الأول يقفز 5 مرات والتاني يقفز 5 قفزات يا جماعة، كل مرة 5 5 أعداد. والتاني يقفز إيه؟ كل مرة 3. كم مرة التقام قبل ال100؟ قبل ال100 يا جماعة، قبل ال100. طبعا هتقول لي مثلا قبله عند كام؟ الأرقام اللي هو مضاعف مشترك للخمسة والثلاثة اللي هم مع بعض 15. لو جبت الثلاثة والخمسة مع بعض قبله فين كم مرة؟ يعني هات المضاعف المشترك للخمسة والثلاثة اللي هو عند ال15 وعند مضاعفتها ال30 وال45 صح كده، وال60 وال75 زي كل مرة 15 وال90. كم يا جماعة دول؟
تعد معايا تلاقيهم 6. مفيش هنا حل 6 خالص يا جماعة، احنا غلطانين كده؟ لا، ممكن عند الصفر كمان، عند الصفر يبقى 7. هيتقابلوا كده يا جماعة 7 مرات. سؤال حلو وجديد. قارن بين 1 ناقص 1 على تلت ونص. طب هنا يا جماعة أقارن إزاي؟ ده سميه كسر متحرك، ده متحرك يا جماعة أهو، صح كده؟ يعني ده كسر متحرك مقامه متحرك يطلع فوق، هيبقى كأنها 1 ناقص 3 بيدينا كام؟ -2. ودي موجب أيا كان بقى شكلها إيه، الموجب أكبر أختار بقى التاني أكبر. ما مساحة الشكل يا شباب؟ المساحة طبعا هجيب المساحة الكلية على بعضها ومساحة الجزء ده وأطرحهم من بعض. طب الكلية عبارة عن كام؟ 14 ضرب 10 يعني بيساوي 24 140. 140. طب ده يا جماعة كام؟ ده كله ده 4 وده 8 12 من 14 كله على بعضه يبقى دي 2 يا جماعة. يبقى الشكل ده اهو الصغير ده كده 2 في 4، 2 في 4 بيساوي 8، اطرحهم من بعض يديني 132 المساحة للشكل يا شباب. طيب السؤال التالي نفس الرسمة، بقول لي المحيط يا جماعة. طب ايه هو المحيط؟ محيط الشكل مجموع أطوال أضلاعه بره كلها. ده يا جماعة كله 14 أهو، ده 14 صح؟ إذا ده كمان كله 14 برضه. ده زائد ده زائد ده 14. طب ايه الجديد عندك بس؟ ده وده. يبقى عندك كام الحل؟ تقول له 14 و14 28 زائد هنا 10 و10 20 زائد يا جماعة الجزء ده والجزء ده 4 و4 8. نجمع كده بقت دي 36 مع بعض زائد 20 يدينا 56. 6 أعداد متتالية مجموعهم 87 يا جماعة. ما أصغر عدد؟ لو قال لي يا جماعة متتالية يبقى الوسيط اللي هو اللي في النص يعني هو نفسه الوسط الحسابي، تمام كده؟ قال لي أصغر عدد نعمل إيه؟ اقسم يا جماعة ده على بعض مباشرة، تجيب اللي في النص تجيب الوسيط. هقول له هنا 87 قسمة 6، 8 على 6 فعل 1 وباقي 2، بس 27 على 6 فكام يا جماعة؟ أقرب حاجة لها 24 على 6 فعل 4 14 باقي 2، باقي معلش أنا آسف 3 على 6 يا جماعة. طبعا نحط صفر وفاصلة يبقى 30 على 6 فعل 5. يبقى يا جماعة لو أنا عندي 6 أعداد زي كده، اللي في النص هنا يا جماعة ده 14 ونص، ده اللي هو مين؟ الوسيط، مش تبعهم خالص بس هو الوسيط. ممكن يكون تبعهم في أسئلة تانية لكن هنا مش تبعهم خالص، تمام كده؟ يبقى اللي قبله كام؟ اللي قبله أكيد 14 و13 و12. ما يهمنيش اللي بعد كده يا جماعة، أصغر واحد عندك 12، الحل يساوي 12. هو طلب مني أصغر عدد. طريق طوله 8 كيلو متر كم يساوي بالأمتار تقريبا؟ طبعا جاب الأمتار هيساوي 8000، هيساوي 8000 متر. طب يا جماعة مين أقرب واحد هنا؟ مثلا دي 8800، لا ده أقرب، دي 900 9000، أقرب واحدة أهي 7850 يا جماعة، أقرب واحدة لمين؟ لل 8000. أي الأعداد التالية يمكن كتابته على صورة 3 إن؟ يعني إيه؟ يعني إيه يا جماعة 3 إن دي؟ بحيث إن عدد صحيح، يعني من الآخر يقبل اسم عتلات. يعني مثلا عدد زي مثلا طب امتى يقبل اسم عتلات يا جماعة؟ معلش امتى يقبل اسم عتلات؟ لو كان مجموع العدد يقبل اسم عتلات، مثلا زي ده 2 زائد 3 ب5، هل هي من العرفات الثلاثة؟ لا ما تقبلش. 3 زائد 4 7 تقبل؟ لا. طب 7 زائد 5 ب 12، هي من العرفات مين يا جماعة؟ 3 تقبل، هو ده الصح 57. يبقى شوف يا جماعة أنت رقم يقبل اسم عتلاتة إذا كان مجموع العدد، مجموع أرقام العدد هي من مضاعفات الثلاثة، بالمثل التسعة. إذا كان عملاء البنك 2500، أوجد عدد العملاء الذين يستخدمون الإنترنت وكمان والهاتف المصرفي. الإنترنت يا جماعة أهو مصرفي أهو كمان 30% و20% يعني 50%، يعني هات لي من الآخر 50% من ال 2500 يا جماعة اقسم على الصفر اللي هي نفسها تساوي كام؟ 1250. عامل يصنع كرسي يحصل في الأسبوع على 500 ريال، وكل كرسي يصنعه ياخذ 10 ريال، تمام كده؟ لو صنع 75 كرسي في 8 اسابيع، طبعا يا جماعه هنا في حسابين مع بعض، كل اسبوع عدى عليه سواء عمل او ما عملش بياخد ايه؟ 500 ريال عليه، تمام كده؟ هو عندك قاعد كام اسبوع؟ 8، يبقى اقول له 8 ضرب 500 دي بياخدها اساسي من غير اي حاجه خالص، حط صفرين و8 في 5 ب 40 يا جماعه. طيب عمل كام كرسي؟ 75 كرسي، الكرسي بياخد عليه كام؟ 10 ريال، يبقى 75
ضرب 10 بيدينا 750 يا جماعة. يبقى الحل كله هياخد 4750. ده الحل الصح رقم د. قارن بين 7 أس 4 أس 7 و32 ضرب 17 ضرب 2 ضرب 1. ماشي يا شباب. طب نعمل ايه هنا؟ خلي بالك الأربعة بس، 4 يا جماعة لوحدها كده أس 3 دي ب 64. صح كده؟ قسم الرقم ده كده، قسمه. أول مثلا 4 أس 3 في 4 أس 3 عشان نجمع الأسس، صح؟ في 4 يعني ده 64 في 64 في 4. هل أكبر ولا ده أكبر؟ ده ضعف ده، وده أكبر من ده بكتير جدا. إذا هو إيه؟ هو الأكبر يا جماعة، ألف الأكبر. اختار ألف. إجابة صحيحة. ما الحد التالي برضه يا جماعة؟ دي أسئلة في امتحان هدايا. زودنا 4 زودنا 4 كل مرة، هون أزود 4 كمان، الحل يساوي 16. السؤال التالي: شركة بها 10 موظفين، مرتب كل منهم 20. 3 موظفين مرتب كل منهم 4000. ده مش ده 2000 بس، معلش أنا قلت 20 هي 2000 بس. ومدير مرتبه 10000 ريال. كم متوسط؟ لو قال لي يا جماعة كم متوسط يعني إيه؟ مجموع الكل على الإيه؟ على العدد، مجموع العدد يا جماعة. طب عندي 10 موظفين، كل واحد بياخد إيه؟ 2000. يبقى 10 في 2000 ب 20000. ده عددهم كام؟ عددهم 10، خلي بالك، زائد 3 موظفين ب 4000 يا جماعة، يعني 12000. اضرب 3 في 4 ب 12000. ده عددهم كام واحد؟ 3. والمدير بياخد كمان 10000 ريال، ده عددهم واحد. اقسم على العدد كله، على العدد كله عددهم كام؟ 10 و3 و1 يبقى 14. تجمع كله 20000 و10 30 و12 يبقى 42000 يا جماعة. 42000 مقسوم على 14 يديني 3000 ريال. ده المتوسط حساب. ما مساحة الشكل يا شباب؟ ده هو طبعا عارفين الشكل متقسم إلى إيه؟ جزئين، عبارة عن مستطيل هو ده، ونصين دايرة يا جماعة بيكون دايرة. طب الأول المستطيل بيساوي إيه؟ مساحة المستطيل الطول في العرض 2 في 6 بتساوي 12. طب مساحة الدايرة بتساوي كام؟ الدايرة يا جماعة نص قطرها بس بواحد. المساحة بتساوي ط نق تربيع. واحد تربيع بواحد يبقى بتساوي ط بس يا جماعة. الدايرة كلها ط، خلي بالك نص ونص. يبقى هنا بتساوي ط. يبقى الحل 12 زائد 12 زائد إيه؟ ط. إذا كان 5 س بتساوي 4 ل، قارن بين. يا جماعة السؤال ده بيجي كتير جدا في الامتحانات، لخبط الناس. خلي بالك إذا قال لك مثلا بالعلم س ولام دي، س ولام أعداد طبيعية أو حتى أعداد صحيحة يا جماعة، لا تقول له كده في الحالة 4 من اللام بتساوي 5 من السين، يبقى اللام أكبر. تمام كده؟ لكن سابها لك كده عايمة وخلاص، عايمة. اختار ده وأنت مطمن. يعني إيه يا جماعة؟ البيانات غير كافية. ممكن ده ربع ونص وخمس، أرقام كسور يا جماعة. ما ينفعش. اختار هنا إيه؟ حاليا د. البيانات غير كافية. أوجد قيمة س زائد ص. س يا جماعة زائد ص، خلي بالك السين دي زاوية خارجة. طب والصاد برضه زاوية خارجة يا جماعة. ال50 هل دي زاوية خارجة؟ لا. دي بتساوي دي، بتساوي 50 برضه. الخارجة بتساوي كام؟ اللي هي مثلا دي أو دي، اللي هي 130. طب عايز يا جماعة س زائد ص نعمل إيه؟ خدت قاعدة قبل كده بتقول لك مجموع الزوايا الخارجة لأي شكل مضلع، مثلا ثلاثي رباعي خماسي، بتساوي 62. يعني س زائد ص زائد 130 كل ده بيساوي 360 درجة. وادي الطرف الثاني، يبقى س زائد ص بس بتساوي كام يا جماعة؟ اطرح ده ناقص ده 230. الحل 230. نظرية أخذناها في أولى ثانوي. إذا كان 5 أمثال عدد مطروحا منها 10 يساوي مثلي العدد مضاف إليه 2، ما هذا العدد يا جماعة؟ أنا ممكن أجرب الحلول. ممكن أعمل إيه؟ معادلة وأحلها في لحظة برضه يا جماعة. المعادلة هعملها إزاي؟ 5 أمثال س مثلا يبقى 5 س مطروحا منه يبقى ناقص 10 بتساوي 10 تساوي مثلي العدد يا جماعة. يعني مثلي يعني ضعف 2 س مضاف إليه 2. أجمع صف في طرف يا جماعة، تيجي هنا وال10 وديها هنا. 5 ناقص 2 س يبقى عندك 3 س. ال10 تيجي هنا بالإيه؟ بالموجب ب 12. اقسم على 3 وعلى 3 يا جماعة، يبقى س هتساوي 4. دي بالإيه؟ بالمعادلة. حبيت تجرب الحلول برضه حل صح، معاك مش مشكلة خالص. ده صح وده صح. طيب اما يجي لنا يا جماعة كسر اسم الكسر تاني، بعمل إيه؟ كسر اسم الكسر، بكتب الكسر الأولاني زي ما هو 6 على 5 زي الأول يا جماعة أهو، وأعمل ضرب
واقلب الكسر التاني، يبقى 6 على كام؟ على 5. أصبحت 6 في 6 ب 36 على 25. بالمثل يا جماعة، ده بالظبط كده بالمثل يصبح ده 25 على 36 يا جماعة. مين أكبر؟ طبعا ده أقل من الواحد، لكن ده يا جماعة أكبر من الواحد، يبقى الأول أكبر. سلك صنع منه مربع طول ضلعه 9، يعني الضلع الواحد ب9 يا جماعة. إذا أعيد تشكيل المثلث، طبعا مربع أهو، الضلع ب9 9 9 9، يعني مجموعهم كلهم محيط كله كام؟ ب36. لو عملت منه يا جماعة هنا اهو مثلث، يبقى قسم 36 دي على كام؟ على 3، يبقى 12 12 12، يبقى ضلع بيساوي 12. إذا كان متوسط القيم 3 و8 و12 وس يساوي 20، تمام كده؟ مع قيمات س نعمل إيه يا جماعة؟ أقول له 3 زائد 8 زائد 12 زائد س. كم واحدة دول؟ كم عدد؟ 4، بتساوي 20. ضرب تبادل يا جماعة، ضرب تبادل عشان أجيب السين. طبعا 4 في 20 خلاص، 3 زائد 8 زائد 12 أدع 20 إلى كام؟ 23 زائد س بتساوي 4 في 20 بتساوي 80. اطرح بس يا جماعة 80 ناقص 23 تجيب الإيه؟ قيمة السين أهي. يبقى عندك أدا 7. في الاختبار بالمناسبة يا جماعة، في الاختبار 7 أهي، في هنا فين السبعة؟ أول واحدة ج، اختارها بسرعة ما تكملش حل. نصيحة مني كده عشان تختار الوقت. لقيت إجابة أول حرف أول رقم عندك صح، اختاره مباشرة. طب نكمل بقى، دي 8 يا جماعة، بقت 7 ناقص 2 بكام؟ ب5. 57 هي الإجابة الصحيحة. في الاختبار وصلت للحل الصح أو جزء من الحل، بلاش تكمل، بلاش تتأكد، الوقت بيجري منك. قطعة خشبية طولها 24 كيلومتر، لا تقتحم يا جماعة إلى 24 قطعة صغيرة. كم عدد المرات يا جماعة تقطعها؟ لو عندي قطعة واحدة يا جماعة بس هقطعها قطعتين، محتاج كم مرة أقطع؟ مرتين. شط... معلش أنا آسف، قطعة واحدة بس، قطعة واحدة بس. لو هي مثلا هقطعها 3 أجزاء، يبقى ده 1 و2 أهي، قطعت كم مرة؟ مرتين يا جماعة، يبقى نقص واحدة. أنا عايز 24 قطعة، يبقى أقسم أحل 23 إيه؟ 23 قطع يا شباب، 23 قطعة. سؤال يبان كبير بس هو تافه جدا. طبعا لما اقسم البسط ده على المقام ده على 6 على 3 يا جماعه، ده كام؟ ادينا 2. طب هنا لو قسمت ده على ده، بسط على بسط والمقام على مقام يا جماعه، ده هيديني 1. 2 ضرب 1 يساوي 2. سؤال تافه جدا. هنا برضه يبان كبير بس هو بسيط جدا. هعمل ايه يا شباب؟ اختصر، طبعا دي تروح مع دي على 13 مع 13، دي بجذر 25 بتساوي 5. طب دي يا جماعه جذرها كام؟ 27. ال 27 انا جيت احللها كده اهو، 27 على 3 فيها 9 على 3 فيها 3 على 3 فيها كام؟ الواحد. يطلع بره الجذر بواحده، يبقى عباره عن 3 جذر كام؟ 3 جذر 3. تروح دي مع دي، من فايلك في الاخر 15 قسمة 5 بيساوي 3. حسابات عاديه جدا وبسيطه يا شباب، بسيطه. هدايا في الامتحان. قارن بين 99 أس نص زائد 99 أس نص. قيمة 99 يا جماعه، يعني ايه أس نص دي؟ يعني الجذر التربيعي. الجذر التربيعي ل 99 والجذر التربيعي يا جماعه 99. انا هعتبرها ب 100 يا سيدي، هعتبر دي 100 و100 يبقى 10 زائد 10. ايه رايك؟ ب 20، لكن 99 الطرف الثاني، يبقى الطرف الثاني اكبر، اختار بقى. هنا بتجمع عادي جدا الصحيح مع الصحيح والايه والكسر مع الكسر يا جماعه، كل واحد حسب الخانه اللي هو فيها. مثلا نشوف الجزء يا جماعه الصحيح كله صفار، الصحيح كله اصفار، خلاص صفر فاصله. عندك هنا جزء من 10، جزء من 100 يا جماعه، ممكن احط كام منهم اصفار يبقى صفر. ده مش عايز، خلاص كده اجمع كده يا جماعه الجزء من ايه؟ من 10. صفر 1 1 1 يعني 3. طيب الجزء ده الجزء من 100، معلش الجزء من 100، الجزء من 10 ادي 1 و1 هنا يبقى 2 وكمان 1 هنا يبقى 3 يا جماعه، وهنا صفر هنا 3. واضح كده؟ طب الصحيح عندك بكام؟ الصحيح 11 و1 12. انا اخطأت في الاول، انا اخطأت. يبقى الحل يا جماعه 12 وكام؟ 35%. طريقه سهله يعني، مش محتاج. السؤال ده بيقول لي اوجد طول الف هاء يا شباب، الف هاء. طلعت عندك المثلثين ده هم يا جماعه، المثلث ده والمثلث ده متشابهان، تمام كده؟ طيب الاول عندي مثلث زي ده، عايز اجيب طول ده كله. ده يا جماعه طوله كله كام ده؟ من فيثاغورس اجيبه، ده 4 وده 2،
يبقى الجذر التربيعي ربع الأول 16، ربع الثاني 4، تحت الجذر يا جماعة يساوي جذر 20 اللي هي كام نفسها؟ اللي هي جذر 4 في 5 يعني. 4 يطلع بره الجذر ب2 يعني 2 جذر 2 جذر 5. يبقى ده كله يا جماعة 2 جذر 5. طب افرض إن ده س، يبقى دي كام؟ دي عبارة عن 2 جذر 5 ناقص س. نقسم يا جماعة كله على حسب نظيره. هقسم 2 نظرها 4، يبقى 2 يا جماعة على 4 هي نفسها نص يعني. هتساوي إيه؟ س من نظيرها 2 جذر 5 ناقص س. تمام كده؟ أضرب ضرب يا جماعة تبادلي، 2 ضرب س ب2 س، يبقى 2 س بس بتساوي 2 جذر 5 ناقص كام س. هدي الطرف التاني يا جماعة بإشارة مخالفة، يبقى 3 س تساوي 2 جذر 5. اقسم الطرفين على كام عشان تجيب سنة واحدة؟ على 3، وعلى 3 يا جماعة يبقى الحل ب 2 جذر 5 اسم 3. ده هو الحل بقى. أوجد طبعا ده السؤال يا جماعة س زائد ص زائد ع زائد ل. ركز كده معايا في السؤال ده. طبعا ده يا جماعة 45. ده مثلث صغير اهو. اللي باقي كام من 180 يا جماعة؟ اللي باقي كام؟ هتقول له 180 ناقص 45 يدينا 135. طب بالنسبة للمثلث الكبير نفس الكلام برضه، يعني س زائد ص لوحدها ب 135. طب ع زائد ل برضه ب 135 يا جماعة. يبقى الحل بقى عندي 135 زائد 135 اهي. ادي اقول 260 270 الحل. والسلام عليكم.